يا الله، السلام عليكم شباب. الموصين على طيور حب وصلتني اليوم هاي الوجبة rainbow sky، مثل ما تشوفون اشكالهن قدامكم، وكلهن تبزير عراقي ومحلقات. هاي شكلهن وسعرهن مناسب جدا. سعر الزوج 35,000. مكان بغداد الحسينية، والرقم مالتي موجود بالوصف مال هذا الفيديو. هاي الطيور حتى تشوفون واضح، الرقم مالتي موجود بالوصف، ولا تنسون متابعة القناة حتى يوصلكم كل جديد ان شاء الله. هاي اوضح لكم عليهن اكثر، شوفوهن. هاي الطيور قدامكم. وهم سويت قناة ثانية راح انشر بيها، وراح اخلي لكم الرابط مالتها بالوصف مال هذا الفيديو، هم ننشر بيها شروحات وهاي، وهم ان شاء الله تعجبكم. هاي الطيور اوضح شكل. ان شاء الله يعجبكم. تحياتي للجميع.